سر نجاح ريال مدريد هاي الشغلة اللي تشوفوها قدامكم، الحجامة، لان عمكم بنزيما قبل لا ينزل لعبه يسويها. اريد احجم انا والبايسكل مالتي. تعال وياي، تفضل جوا. هنا اول ما يجينا الزبون نبدي ندلك له بزيت الزيتون الطبيعي وزيوت من خلطتنا الخاصة، عسل بومبو، هاي تعيد نشاط الدورة الدموية وتحركها، وشكو تشنجات بالجسم تطلعها. هنا نبدي نسحب له التشنج والوثاب بالقلاص بالحجامه الهوائية. الوثاب بادي عنده من هنا مثل ما تلاحظ ونازل هنا. نبدي بالحجامه. هاي هنا عندنا المكان العام اللي موصي رسول الله عليه. عدد القلاصات اللي تخليهن على الظهر؟ حسب الحال. شنو الفرق بين هذا من العودين وهذا العود اللي بيده؟ هذا نستخدمه لمساج الظهر وللتشنجات، هذا نستخدمه المن؟ للرجل، تدليك عضلة الجولف. هذا للظهر وللرجل، هم للتشققات زين وهم مرونة يسوي بالجلد. بعد ما تخلص الحجامة والتعقيم يخلوا لك العسل. ابو مريم، ليش تخلي العسل؟ قلل من اثار الجروح. القران مذكور به العسل، الشفاء كله من العسل. شرشف احنا نستخدمه استخدام مرة واحده، اللزقات، القلاصات، الكل شخص شفوف. بالاضافة عندنا هذا القلم، كل هذا زائد اربع قلاصات ب 10,000 دينار. اللي يجينا هنا والمستطرق عندنا مي بثواب الحسن، هذا قربة لوجه الله تعالى. اليوم انا كنت يم حجامة الساقي اللي صاير بالحرية الاولى مقابل فرع كباب ابو علي او مدرسه الزباب.